بسم الله الرحمن الرحيم. حزب الحمد لسيدنا أبي الحسن الشاذلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام سبحان ربي العظيم. تبرك يراك اسم ربك ذو الجلال والإكرام. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق سبع سماوات هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم يا من هو كذلك وهو على ما وصفه به عباده المخلصون من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والعلماء الموقنين والأولياء المقربين من أهل سماواته وأرضه وسائر الخلق أجمعين أسألك بها وبالآيات والأسماء كلها وبالعظيم منها وبالأم والسيدة وبخواتيم سورة البقرة وبالمبادئ والخواتيم وبآمين على الموافقة وبحاء الرحمة وميمي الملك ودال الدوام محمد رسول الله والذين آمنوا وشدوا على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما أحون قاف آدم حاميم حاء آميم كاها كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد اغفر لي وارحمني برحمتك التي رحمت بها أنبيائك ورسلك ولا تجعلني بدعائك رب شقيا وإني خفت وأخاف أن أخاف ثم لا أهتدى إليك سبيلا فاهدني إليك وآمني بك من كل خوف ومخوف في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يا بديع السماوات والأرض يا قيوم الدارين يا قيوم بكل شيء يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء لا إله إلا أنت كن لنا وليا ونصيرا وآمنا بك من كل شيء حتى لا نخاف إلا أنت واجعلنا في جوارك واحجبنا بالذي حجبت به أوليائك فترى ولا يراك أحد من خلقك واصبب علينا من الخير أكمله واجمله واصرف عنا من الشر أصغره وأكبره حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان اللهم إنا نسألك الخوف منك والرداء فيك والمحبة لك والشوق إليك والأنس بك والرضاء عنك والطاعة لأمرك على بساط مشاهدتك ناذرين منك إليك وناتقين بك عنك لا إله إلا أنت سبحانك ربنا ظلمنا أنفسنا وقد تبنا إليك قولا وعقدا فتب علينا جودا وعطفا واستعملنا بعمل ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا تبنا إليك وإنا من المسلمين يا غفور يا ودود يا بر يا رحيم اغفر لنا ذنوبنا وقربنا بودك وصلنا بتوحيدك وارحمنا بطاعتك ولا تعاقبنا بالفترة ولا بالوقفة مع شيء دونك واحملنا على سبيل القصد واعصمنا من حائرها إنك على كل شيء قدير اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه اجمع بيننا وبين الصدق والنية والإخلاص والإرادة والخشوع والهيبة والحياء والمراقبة والنور واليقين والعلم والمعرفة والحفظ والعصمة والنشاد والقوة والبشر والمغفرة والفضاحة والبيان والفهم في القرآن وخصنا منك بالمحبة والاصطفاء والتخصيص والتولية وكن لنا سمعا وبصرا ولسانا وقلبا وعقلا ويدا ومؤيدا وآتنا العلم اللدني والعمل الصالح والرزق الهني الذي لا حجاب فيه في الدنيا ولا سؤال ولا عقاب عليه في الآخرة على بساط علم التوحيد والشرع سالمين من الهوى والشهوة والطمع أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا
كبيرا. يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم يا سميع يا بصير يا مريد يا قدير يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا من هو أسألك بعظمتك التي ملأت أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء وبعلمك المحيط بكل شيء وبإرادتك التي لا ينازعها شيء وبسمعك وبصرك القريبين من كل شيء يا من هو أقرب إلي من كل شيء. قل حيائي وعظم افترائي وبعد مآبي واقترب شقائي وأنت البصير بمحنتي وحيرتي وشهبتي وسوءتي تعلم ضلالتي وعمايتي وفاقتي وما قبح من صفاتي. آمنت بك وبأسمائك وصفاتك وبحمدك رسولك فمن ذا الذي يرحمني غيرك ومن ذا الذي يسعدني سواك. فارحمني وأرني سبيل الرشد واهدني إليه السبيل وأرني سبيل الغي وجنبني إياه سبيلا. واصبحني منك الحق والنور والحكم والعقل والبيان واحرسني بنورك يا الله يا نور يا حق يا مبين يا فتاح. افتح قلبي بنورك وعلمني من علمك وفهمني عنك واسمعني منك وبصرني بك وقدرني بنور قدرتك وأحيني بنور حياتك واجعل مشيتي مشيتك إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أمسيت وأنا أريد الخير وأكره الشر وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاهدني بنورك لنورك فيما يرد علي منك وفيما يصدر مني إليك وفيما يجري بيني وبين خلقك وضيق علي بقربك واحجبني بحجب عزتك وعز حجبك وكن أنت حجابي حتى لا يقع شيء مني إلا عليك. فسخر لي أمر هذا الرزق واعصمني من الحرص والتعب في طلبه ومن شغل القلب به وتعلق الهم به ومن الذل للخلق بسببه ومن التفكر والتدبر في تحصيله ومن الشح والبخل بعد حصوله وما يعرض في النفس من ذلك وتخلقه بقدرتك على علمك وإرادتك من ضرورة الحاجات إلى خلقك واجعله اللهم سببا لإقامة العبودية ومشاهدة أحكام الربوبية وهب لي حفنة من خفائك من قفناتك ونورا من أنوارك وذكرا من أذكارك وسرا من أسرارك وطاعة من طاعات أنبيائك وصحبة لملائكتك وتول أمري بذاتك ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك واجعلني حسنة من حسناتك ورحمة بين عبادك تهدي بها من تشاء إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. اللهم اهدني بنورك واعتني من فضلك وامنعني من كل عدو هو لك ومن كل شيء يشغلني عنك وهب لسانا لا يفتر عن ذكرك وقلبا يسمع بالحق منك وروحا يكرم بالنظر إليك وسرا ممتعا بحقائق قربك وعقلا حامدا لجلال عظمتك وزين ما ظهر مني وما بطن بأنواع طاعتك يا الله يا سميع يا عليم يا عزيز يا حكيم. اللهم كما خلقتني فاهدني وكما أمتني فأحيني وكما أطمعتهم فأطعمني واسقني ومرضي لا يخفى عليك فأشفني وقد أحاطت به خطيتي فاغفر لي وهب لي علما يوافق علمك وحكما يصادف حكمك واجعل لي لسان صدق بين عبادك واجعلني من ورثة جنتك ونجني من النار بعفوك وادخلني الجنة حالا ومآلا برحمتك وارني وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وارفع الحجاب بيني وبينك واجعل مقامي عندك دائما بين يديك وناظرا منك إليك واسقط البين عني حتى لا يكون بيني وبينك واكشف لي عن حقيقة الأمر كشفا لا أطلب بعد
بعده لغيرك مع المزيد المضمون بكريم وعدوك، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم يا عزيز يا حكيم، إنك قد أيدت من شئت بما شئت، فكيف شئت على ما شئت، فأيدنا بنصرك لخدمة أوليائك، ووسع صدورنا بمعرفتك عند ملاقاة أعدائك، واجلب لنا من رضيت عنه حتى نخضع له ونذل كما جلبته لمحمد رسولك، واصرف عنا كيد من سخطت عليه كما صرفته عن إبراهيم خليلك، وآتنا أجرنا في الدنيا بالعافية من أسباب النار، ومن ظلم كل جبار، وبسلامة قلوبنا من جميع الأغيار، وبغض لنا الدنيا وحبب لنا الآخرة، واجعلنا فيها من الصالحين، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا عظيم يا سميع يا عليم يا بر يا رحيم، عبدك قد أحاطت به خطيئاته وأنت العليم، وندائك أنه كما لا يسمع وأنت السميع، وقد عجزت عن سياسة نفسي وأنت العليم، وأني لي برحمتها وأنت البر الرحيم. كيف تكون ذنبي عظيما مع عظمتك؟ أم كيف تخيب من لم يسألك وتترك من سألك؟ أم كيف أوسوس نفسي بالبر وضعفي لا يغضب عنك؟ أم كيف أرحمها بشيء وخزائن الرحمة بيدك؟ إلهي عظمتك ملأت قلوب أوليائك فسخر لديهم كل شيء، فأملأ قلبي بعظمتك حتى لا يصغر ولا يعظم لديه شيء، واسمع ندائي بخصائص اللطف فإنك السبيل لكل شيء. إلهي ستر عني مكاني منك حتى عصيتك وأنا في قبضتك، واجترحت ما اجترحت، فكيف بالاعتذار إليك؟ إلهي جذبك لي أطعمني فيك، وحجابي عنك آيسني منك، فاقطع حجابي حتى أصل إليك، واجذبني جذبة لا أرجع بعدها إلى غيرك. إلهي كم من حسنة ممن لا تحب لا أجر لها، وكم من سيئة ممن لا تبغض لا وزر لها، فاجعل سيئات من أحببت، ولا تجعل حسنات من أبغضت، فإن كرم الكريم مع السيئات أتم منه مع الحسنات، فاشهدني كرمك على بساط رحمتك، وردني بقضائك، وصبرني على طاعتك فيما أجريت علي من أمرك ونهيك، ووزعني شكر نعمتك، وغطني برداء عافيتك حتى لا أشرك بك غيرك، وامن علي بالفهم عنك، إنك على كل شيء قدير. إلهي معصيتك ناديتني بالطاعة، وطاعتك ناديتني بالمعصية، ففي أيهما أخاف وفي أيهما أرجوك؟ إن قلت بالمعصية قابلتني بفضلك فلم تدع لي خوفا، وإن قلت بالطاعة قابلتني بعدلك فلم تضع لي رجاء. فلقيت الشعر كيف أرى إحاطني مع إحسانك، أم كيف أجهل فضلك مع عصيانك؟ قاف جيم سران من سرك وكلاهما دالان على غيرك، فبالسر الجامع الدال عليك لا تدعني لغيرك، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا فتاح يا غفار يا منعم يا هادي يا ناصر يا عزيز، هب من نور أسمائك ما أتحقق به حقائق ذاتك، وافتح لي واغفر لي وأنم علي، واهدني وانصرني وأعذني يا معذ يا مذل يا تذلني بتدبير ما لك، ولا تشغلني عنك بما لك، فالكل كلك والأمر أمرك، والسر سرك، عدمي وجودي ووجودي عدمي، فالحق حقك واجعله جعلك، ولا إله غيرك، وأنت الحق المبين يا عالم السر وأخفى يا ذا الكرم والوفاء. علمك قد أحاط بعبدك وقد شقي في طلبك، فكيف لا يشقى من طلب غيرك؟ تلطفت بي حتى علمت أن طلبي لك جهل وطلبي لغيرك كفر، فأجرني من الجهل واعصمني من الكفر. يا قريب أنت القريب وأنا البعيد، قربك آيسني من غيرك، وبعدي عنك ردني للطلب لك، فكن لي بفضلك حتى
السمح بطلبك يا قوي يا عزيز إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تعذبنا بإرادتنا وحب شهوتنا فننشغل أو نحجب أو نفرح بوجود مرادنا أو نحزن أو نسخط أو نسلم تسليم النفاق عند الفقد، وأنت أعلم بقلوبنا فارحمنا بالنعيم الأكبر والمزيد الأفضل والنور الأكمل، وغيبنا وغيب عنا كل شيء وأشهدنا إياك بالأشهاد، وانصرنا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يا الله يا قدير يا مريد يا عزيز يا حكيم يا حميد. اللهم إنا نسألك بالقدرة العظمى وبالمشية العليا وبالآيات الكبرى وبالأسماء كلها وبالعظيم منها أن تسخر لنا هذا البحر وكل بحر هو لك في الأرض والسماء والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل بحر وسخر لنا كل جبل وسخر لنا كل حديد وسخر لنا كل ريح وسخر لنا كل شيطان من الجن والإنس، وسخر لي نفسي كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم. أحون قاف آدم حاميم هاء آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل.